وطنية الشعب يريد شركة وطنية الشعب يريد شركة وطنية الشعب يريد شركة وطنية. في المصارين حنا الطلب تاعنا الوحيد هو شركة وطنية لا غير. حنا كيفنا كيف الجزائريين كاملين، موش الجهوية والعنصريه غير في الوسط والشرق. حنا ثاني وطنيين وحنا ثاني نستاهلوا. حنا هذا عامنا الزوج كيفنا كي خنشله هذا عام الزوج عندها 4 تاع les sponsors وزادوها شركة وطنية. حنا رانا نطالبوا بشركه وطنية لا غير. حنا كيفنا كيف الجزائريين كاملين، ماهوش حنا مناطق ظل، نستاهلوا كل خير. هذا ما كانوش طالبوا، رانا طالبوا غير شركة، رانا طالبوا في sponsor. كيف تاعنا راه وصل لواحد البلاصة اللي ما تحتاج sponsor. حنا نحوسوا على شركة تشد النادي تاعنا وين هي اللي تسير النادي كيما راهم كاع الفرق الاخرين. هذا ما رانا طالبين. والسلام عليكم. ان شاء الله هذه الوقفة تجي تجيب حقها. حنا عينا نهضروا ماشي خضرة ماشي جوج ماشي ثلاثة، الناس بقى لي صوالحها وجايين هنا عجل واش عجل المولود يا خويا فاهم. حنا يعطونا يا شركة كما راهم يقولوا نبطال، soit يعطونا sponsor كبير. والله شو على sponsor فاهم. حنا هاد الولاية ما عندنا والو، ما رانا تحت كما قال تحت ال carrelage، رانا كاع تحت. عيب والله لاعب واش رانا نشوفوا الناس تدير 200 مليار 400 مليار، حنا دورو ما عندناش. ها على هذا الظلم، على هذه العنصرية ويتا حنا كيما هكا ويتا. حنا رانا نطالبوا بشركه وطنية ولا نطالبوا ب les sponsors كبار. الفريق تاعنا راه يعاني من الحادثة اللي وقعت لنا ورواح، رانا نعانوا، رانا يودي، ورانا هذه الشمعة اللي مضويه علينا راها قريب تهرب. هذا حنا واش رانا نحوسوا، ما نحوسوا حتى على حاجة واحدة اخرى. ايوا تحية المولوديه. خالتي علي بن الشيخ spécialement قناة هديها parce que مسموعة كاع عبر الواقع. علي بن الشيخ يبغى يقلاني، يليق يهضر البيض ويليق يهضر على مناطق الذل ماشي الظلم. السلام عليكم. المطلب الاول والاساسي تاع ولاية البيض هو شركة وطنية لمولوديه البيض. كيف انا كي كاع الفرق الجزائرية رانا نشوفوا les frais transfert ب4 ملاير، حنا ما نجموش نجيبوا joueur 40 مليون. هذه جهويه ولا فهمونا؟ est-ce que ننسحبوا ولا نقعدوا نلعبوا معاهم؟ والسلام. المطالبة نتاع ال nationale une في 16 فريق يلزم يكون كيف كيف، واحد فرق على واحد. ومولوديه البيض اللي تمت كيما هاك باقيين يطيحوها نيشان. صح واش نطلبوا لهم؟ نطلبوهم يعاونونا في شركة وطنية. خنشله طلعت معانا، اصحابنا اخواننا، ماذا بينا كما عطاهم الشركة يعطونا احنا الشركة. وشكرا. هضره هضرناها والله لا من الهضرة. احنا جزائريين عندنا حق ندو sponsor ندو شركة صحة، ما عندناش حق. السلام عليكم. نطلبوا من سيد الرئيس الجمهورية اعانه لولاية البيض، وهذه المولوديه وعندها budget خاص. وشكرا. المطلب الاول حنايا مطلب شركة وطنية. في حاله ما باقي نفوتوا يودي موسم 24 25 ما كاين شركة وطنية يعطينا 50 مليار نفوتوا بها موسم 25 24 بكل اريحية كيفنا كيف الفرق الاخرين. وشكرا.